بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معكم تشارك مسكر. انا شوفوا حندير لاباط تراديسيونيل، جامي نبدل لي كاطو تراديسيونيل تاوعي، توجور تقعد هي لا ميم باطا في تشارك مسكر كعكعات لي تراديسيونيل، توجور ما نحبش نبدل فيهم. تقليدي قعد تقليدي. الوغ هنا شوفوا واش عندي 3 كيلات فارينه يكونوا ممسوحين. انا الكيله تاعي نديرها صغيره، نديرو قيس الفال برك تاع العيد. نديرو 3 كيلات فارينه، كيله تاع ليدام. انا لو غرا ندير توجور ان ميلونج تاع السمن ومارغارين، ندير نص نص. توجور نستعمل هاد السمن وندير مارغارين فوالا. وعندي اون بون كويير سوب على حسب الكيله تاعي. الكيله تاعي صغيره، نديرو اون بون كويير سوب تكون بيان بومبي تاع سكر كلاص باش لاباط تاعنا ما تجيناش صامطه. لي فاصون مغرفه كبيره تاع السكر في 3 كيلات تاع فارينه لاباط ما تجيش حلوه. وندير لا بانسي سال وندير لا فاني وبيان سور نطم بالماء وما زهر. الوغ نبداو في لا روسيت تاعنا. انا الكيله تاعي كيما قلت لكم ندير كيله صغيره. هنايا نديرو الكيله ممسوحه هكذا، الكيله الاولى، الكيله الثانيه، الكيله الثالثه. هنا شوفوا كي وزنتهم 3 كيلات جاوني 390 غرام تاع فارينه فوالا. هنا ندير لا بانسي سال. توجور في لي كاطو تاعنا نديرو لا بانسي سال. ندير لا فاني، ندير اون بون كويير تاع لا فاني فوالا. وندير اون كويير سوب تاع سكر كلاص بيان سور نصيرو. هنا كما قلت لكم درت نص سمن نص مارغرينا. هنا لازم لو غرا تاعكم ما يكونش سخون، لازم يكون بارد. ندخل بيان لو غرا تاعي في الفارينه. فوالا. هنا كي نشوف لو غرا دخل بيان في لافارين، هنا نبدا نطم لاباط تاعي بالماء وما زهر. الوغ ندير شويه ماء ونكملو بالماء زهر. هاد الكيله نقدروا ما نديروهاش كامله. فوالا نبدا نشمخو لاباط تاعنا بشويه. هنا ما نعجنوش، نطمو لاباط. هنا كي تكونوا في يامات باردين الماء تاعكم سخنوا شويه، دفيوه شويه باش لاباط تاعكم ما تجيكمش فيها لي غرومو. سخنوا غير الماء برك وخلطوا له ما زهر يولي شويه دافي برك كي يكونوا في يامات باردين. سينو كي يكونوا في يامات سخونين نورمال. انا نزيد لها شويه. دوك نوري لكم وقتاش تحبسوا ما ديروش الماء وما زهر. شوفوا هنا كي نشوف لي تري بيوضه لاباط ولات شغل فيها دي تري بيوضه، هنا نحبسها. دوك زيد نوري لكم. كي تشوفوا في لاباط شوفوا هنا دي تري بيوضه، شوفوا هنا دي بلاك بيوضه. وميم طون كي تفدوا العجينه تاعكم ديروا اون بول، لازم ما يكونش مشقوق.
العجينه تاعكم ما تكونش مشقوقه. هنايا نحبسوها. فوالا دوك هنا لاباط تاعي نضمها. الوغ شوفوا هنايا طميت لاباط ديالي. نوزن دي بول تاع 35 غرام. الوغ هنايا كي نوزنهم 35 غرام نخليهم يريحوا، نغطيهم في ان ساشي اليمونتير ونخليهم يريحوا نص ساعه. ولا فارس نديروها 12 غرام. ما نديروهاش حبات شارك تاعنا بزاف كبيره، نديروا في بالكم زيدوا نسكروها تجي الحبه سوا سوا. الوغ دوك نكمل كامل نوزنهم 35 غرام ونخلي لاباط تاعي تريح نص ساعه ونولو لكم ان شاء الله. فوالا ولينا لكم، خليت لاباط تاعي تريح نص ساعه. هنا نغطيوها بيان سور. وهنا لا فارس، هنا درت اللوز، تقدروا ديروا كاوكاو. هنا درت 3 كيلات، درت الكيله تاعي صغيره، درت 3 كيلات تاع اللوز يكونوا محمصين ومرحيين مليح. وكي ديروا كاوكاو ديروا له لافانيا. هنا شوفوا لا فارس تاع الكعكعات تاع العرايش وتشارك مسكر. ما نحبش ندير لا فارس تكون بزاف حلوه، ندير 3 كيلات. الكيله تاعي كي تكون صغيره ندير اون بون كويير سوب تاع السكر، هذا ما كان. ولا درتي اللوز ولا الكاوكاو ورطل ديري 100 غرام تاع السكر، ما تكتريش بزاف باش لا فارس تاعك ما تجيكش يابسه وميم طون ما يجيكش بزاف حلو. الوغ كيما قلت لكم هنا درت اون كونتيتي صغيره، درت 3 كيلات تاع اللوز، درت لها اون بون كويير سوب تاع السكر، هذا ما كان. زدت لها مغرفه كبيره تاع لا مارغرين تكون دايبه باش توجور لا فارس تاعنا تكون طريه. وبيان سور طموها بالما زهر. هنا ولا درتو الكاوكاو ديروا لا فانيا باش لا فارس تاعكم تجيكم بنينه. ولا بول تاعي وزنتها 12 غرام. فوالا دوك هنا نبداو نديرو التشارك تاعنا. ندير شويه في لو بلان دو طرافاي فارينه ما نكثرش. شوفوا لاباط تجي هايله، تجي خفيفه. نحل لاباط تاعي نحلها ريكتانغولير. فوالا وهنا نحكم لابول تاعي. وندور هنا التشارك تاعنا يجينا فيتيه كي ديروا هاد الطريقه. هنا شوفوا كي تدوروا هنايا في لي كوتي نردوها شويه رقيقه، وفي الوسط هنا نخليوه بومبيه. فوالا شوفوا هنايا كيفاش رققتها، والفتحه توجور تجي من تحت. فوالا وندوروا حبات انا تاع التشارك، شوفوا كيفاش تجي. فوالا نزيد ندير لكم حبه. ندير ان بودا صغير، ندير شويه فارينه ما نكثرش، ونحلها ريكتانغولير. وبيان سور نسقم بالكوبات. نجيب لا فارس ديالي هنا، نغلق
فوالا وندور. هنا كي نجي نرقق شويه العجينه وندور، ودائما في لي كوتي ضيقوهم، وهنا في الوسط خلوها بومبي. فوالا والفتحه توجور من التحت. فوالا الحبه تاع التشارك تاعنا شوفوا كيفاش تجي. دوك نكملهم كامل البلاطو ونولوا لكم ان شاء الله. ها فوالا شوفوا هنايا انا درنا حبيبه تاعنا تاع التشارك. دوك هكذا شوفوا واش لازم ندير. التشارك تاعكم باش يقعد هاد لا فورم ما يتبدلش كي تدخلوه للفوغ. واش ديروا؟ تفاصونيو كاع التشارك ديالكم، خليوه واحد ساعه ساعتين ينشفوا. علاش نخلي التشارك تاعي يريح قبل ما نطيبوه؟ الحبه تاع التشارك كي تنشف كي تدخلي البلاطو تاعك للفوغ كيما فاصونيتي الحبه تاع التشارك تاعك تقعد لك. بيان سور قبل ما ندخلها للفوغ بيان سور نحكم ان بيك، نحكم ان كوردون وندير 3 تقابي، ندير وحده هنا وحده هنا وحده هنا. هنا نتقبوهم باش يخرجوا الهواء اللي فيهم. الوغ دوك هكذا نكمل واش قاعد لي، ونخلي لي بلاطو تاعي يريحوا ساعه ساعتين باش نطيبوا التشارك تاعنا. هنا نديرو كعكعات مسكرينه. توجور نحلو ريكتانغولار. ونحط لافارس ديالي. ومام كي تدوري ومام كي تخرجي الهواء اللي فيها. فوالا وندور هنايا نرققها شويه. فوالا فوالا الفتحه توجور تجي من التحت. ونغلق مليح الفتحه هنا. فوالا نديرو كعكعات مسكرين وتشارك مسكر. الفوغ بيان سور نشعلوه على 180 درجه مئويه. طون دو كويسون ماكسيموم 15 دقيقه. التشارك ديالي ياخذ شويه تحميره، ما نحبوش يكون بيضه، لازم ياخذ شويه تحميره. شوفوا خليتهم ساعتين دوك هكذا قبل ما ندخلهم للفوغ. فوالا وكما قلت لكم نطيبوهم على 180 درجه مئويه. طون دو كويسون ماكسيموم من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. فوالا شوفوا التشارك تاعنا. الوغ هنايا شد لي طون دو كويسون 15 دقيقه، خليته ياخذ شويه تحميره. انا التشارك تاعي العرايش توجور نخليهم كعكعات، دائما نخليهم ياخذوا التحميره. شوفوا ما لازمش يكونوا بيضه باش يجيكم بنانه. دوك هكذا راهم سخونين، دوك نخليهم حتى يبردوا مليح. بصح شوفوا باش نقول لكم حاجه، انا التسكر ما نديروش لو جور مام، انا نديرو حتى الغدوه من داك باش نسكر التشارك ديالي يجي بيان متحوفه. هذه باش نعطيها لكم باغ اكسبيريونس. لو كان التشارك تاعك تسكريه لو جور مام تشوفوا ما يشدش مليح السكر تاعو. هذه وحده. ودوزيام دي شوز تشوفوا يخرج لكم دي بلاك، يخرج لكم شغل من الدي. فوالا جيسبر فهمتوني. اي كوم انا درت اون بتيت كونتيتي صغيره، ان شاء الله نخليهم يبردوا مليح ابري 2 اور ولا 3 اور ونسكروا التشارك تاعنا.
فوالا ولينا ليكم باش نسكروا التشراك تاعنا. هنا وجدت لو سيرو. هنا لو سيرو ساهله، شوفوا ديروا كيله تاع السكر تكون معمره ممسوحه، كيله اللي كيلتو بها السكر، زيدوا كيله تاع ما وما زهر، ديروا نص ما نص ما زهر. قبل ما تحطي الكاسونه تاعك فوق النار حركي هذاك السكر هذاك يذوب مليح، ومن بعد حكمي الكاسونه ديالك حطيها فوق النار، كي ترفد الغليه ابدا يحسبي له 10 دقائق وطفي عليه. هذا هو لو سيرو، يجي ثقيل. شوفوا كيفاش يكون. انا توجور انا التشارك مسكر كما قلت لكم، انا نحب تراديسيونيل. توجور التشارك تاعي نعسلو في الشرباته، بيان سور تخلوه يبرد، كي يبرد يولي هكذا شوفوا عاقد. جو مومون عندي كونتيتي صغيره تاع تشارك مسكر. هنا حكمت ان بلاطو وفرشت هنا سكر غلاس، بيان سور سكر غلاس لازم تسيروها. الوغ شوفوا كيفاش ندير. هذه كي ندير بتيت كونتيتي ندير هكذا، نقولها لكم ونعاودها لكم. تشارك مسكر دو بريفيرونس خلوه حتى الغدوه من داك باش تسكروه. الوغ هنايا نحكم الحبه تاعي تاع التشارك. نقطعو هي ديريكتومون، شوفوا غير تقطروه مسحوها، مسحوه حطوه ديريكتومون فوق سكر غلاصه. فوالا هنا لازم تغاولو قبل ما ينشف. نحكم سكر غلاس وبيان سور نسير عليه، نغطيه كامل. لا نديرو تمتم قبل ما ينشف هذاك العسل. دائما تمسحوه. فوالا دوك نكملهم كامل هكذا. قطروه مليح. هكذا ونزير عليهم. كي تكون عندكم ان كونتيتي كبيره ديروا في جفنه كبيره ولا ان بلاطو كبير، فرشوهم حطوهم هكا مستفين. فرشوا قبل ان كوش خشينه تاع سكر غلاس وحطوهم مستفين، وتمتم ديروا لهم لو سكر غلاس من الفوق وعبزي عليهم هكا، نزير شويه عليهم هكذا ونخليهم. شوفوا خلوهم واحد 20 دقيقه هكذاك باش يشد مليحه. فوالا دوك نكمل كاع نسكرهم. كي يجوزوا 20 دقيقه ان شاء الله شوفوا معنا كي نحو التشراك تاعنا ونفضوه شويه وتشوفوه معايا في طبق التقديمه. الوغ شوفوا هنايا جازوا 20 دقيقه. نرفد الحبه ديالي بسم الله ونبدا ننفض. فوالا هكذا بسم الله. فوالا دوك هكذا نحيهم كامل وان شاء الله تشوفوهم معايا في طبق التقديم. دوك نقطع لكم حبه
وتشوفوه لداخل كيفاش يكون. هنا باش نوريلكم، شوفوا بسم الله، شوفوا كيش يجي. فوالا شوفوا يجي فايتي لداخل، نقول لكم يجي يذوب في الفمه. ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت ديالي، وان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. من بعد نلصقهم بشوكولا بلون، فوالا نديروهم هكذا يجوا شابين بريزونطابل. هذه لا ديكوراسيون زياده، هو تشارك من زمان الزمان هكذا نديروه سامبل ويجي شباب ويجي شوفوا فيتي يجي لداخل. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم ديروا جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.